السلام عليكم. سكري جرو بسكافي جرو وياهي جرو تماما ملو شو باي كويس حاجة جوال كاوتي تشكم من النهاردة أعمل لكم يا ولاد فراخ في الفرن، وراك وفراخ يعني مع بعض في الفرن. عملت طبعا ايه البصل في الكبة، وحطيت شوية في الطبق، وعملت الليمون في الكبة يا ولاد، وكمان ايه عصرتها وحطيت المية مع الايه مع البصل البسيط اللي كان في الطبق. دلوقتي بحط بقى ايه جبس الرمان وسميدة خل خل التفاح وخل عادي، وكنت حاطه معلقه سكر وملح معاه بس ما بانش يعني الاول خالص. حطيت بقى البهارات كلها، اسمه ده كزبره وسبع بهارات، يعني البهارات اللي عندكم كله حطوا بقى كزبره وسبع بهارات. وهو يا ولاد اسمه ده يعني حطيت اللي عندي كله، حطوا اللي عندكم كله يا ولاد. بهارات ويدو دا كيسنجين ويدا طبعا نمي ويدا. طبعا زيت وهدير معرفش حطيت زيت اهو. لا بحط اسمه ده خل التفاح تاني. وحطيت طبعا زيت كمان، هحط زيت ولا حطيت يا ربي. التكويدة انا لنمي سكة لقى والله اهو حطيت زيت يا دوبك. الليمون بقى يا ولاد بيدي طعم جميل جميل جميل، وجبس الرمان وخل التفاح ما شاء الله ايه خلت الوراك ايه. ها يا ولاد اجناروها انا نمي. وبرضو ده توابل كان عندي حطيتها. انا نمي التوابل اللي عندكم حطوا اي حطيت معلقه عسل النحل كمان. لو ما عندكمش عادي السكر برضو ايه حلو. نانا نمي ويدا انجر كاشوسا كاشوسا يعني ايه بقلب. اجنارو يا اجناريني شوفوا كاواتي تشكرني يا جاكوبال حطيت طبعا شوية في الطبق، وده الباقي حطها مع الايه البصل. عملت 3 بصلات كبار كده يا ولاد. نلا نمي. ده بصل احمر اسمه ده بصل احمر. اها بصل احمر مع بصل الابيض. عملتها في الكبة هجنارو. طبعا انا ايه جبت وراك كنت قلبتها بالبصل الاول، وهو دلوقتي كمان حطيت كله بقى مع بعض زي ما انتوا شايفين. انجرو سويدا ايه كاشو سيدانو نظيفة ايدي يعني نظيفة يا ولاد. حتى كيدا كاشوسة هتجرو سرويد. اها ايدي نظيفة زي الفل طول النهار في المطبخ في المية. قلبتها حلوة أوي. أنا لو عملتها بالمعلقة مش هيتقلب بقى عادي. غطيتها يا ولاد. أنا طبعا قلت لكم أنا بحط الجزر على طول في اسمه ده في الفريزر. حطيت جزر. طبعا فيها بصل كتير ما حطيتش بصل. هتكا جروسيروي ده نارو. طبعا ما فيش حد غريب يا ولاد، انا وعيالي ابني واحفادي وبسمة وولادها ام مكة وولادها التكويت. واحنا يعني التكويت ايه حاجة بسيطة كده يا ولاد، بس طعمها جميلة جميلة جميلة. والله لما عملت كده بسأل ابني قال لي لا، بسأل رامي ايه رأيك يا رامي؟ قال لي لا لا جميلة أوي أوي بالطريقة دي. يعني بدل ما تسلقه بيبقى كده حلوة أوي أوي أوي. حتى جرب انا مينغون يعني بقول لكم جربوا ده كمان. اهو الأجنحة والحاجات كمان اوريها لكم انا عملت ايه بقى. الكبدة والأجنحة أنا عملت بقى الصلصة، حطيت فيها ملح ومعلقة عسل النحل والتوابل، ورحت حاطة بقى ايه من فوق بقى من فوق اهو زي ما انتوا شايفين. هيدي بقى حمار وجمال بقى ايه ما تقولوش بقى. التكة هنا لنام والله يعني بصوا جميلة جميلة جميلة. جربوها يا ولاد هتدعولي والله لو جربتوا كده. هجنارو
حطوا في الصلصة التوابل اللي انتوا عايزين. انا حطيت فلفل وكزبرة واسمري، ما حطيتش توم عشان عندنا القولون تعبان. اها، توم، حطوا توم انتوا بقى تبقى احلى. انا طبعا ما حطيتش توم عشان القولون يا ولاد. اها كده انا حطيتهم كده في الفرن اول الرف كده، ولعت الفرن اللي تحت. في ناس بقى ايه بيغلوها من في النار وبعد كده يحطوا في الشوايه. لا، انا بحطها في الفرن زي ما هي كده. بصوا بقى الكبده والزور والحاجات دي هعمل ايه بقى يا ولاد. انا والله قلت ايه، كان عندي باميه وكان عندي حاجات، قلت مش ايه، تعبت، قلت ايه انا هعمل بطاطس وخلاص. استوى، شوفي بقى. ماشي اهو يا ولاد، ده هنعروه. اها هنعرفكم وده. انا بقشر البطاطس اهو زي ما بوريها لكم كده. ازيك يا توتة؟ مكة عايزة تتكلم وخلاص. ادعوا لمكة عشان تعبانة شوية. اهو يا جماعة انا طبعا ايه اهو قطعت جنارو حجويدة جلوجة. جلوجة ويدا ايه، حطيتهم مع بعض مع التوابل اللي كان فضل، وهحط معاهم في الفرن برضو. بس حطيتها ايه، حطيت شوية مية كتيرة كده شوية، وحطيتها بقى ايه من تحت. اها حطيت صلصة كمان، عملت صلصة تاني، حطيت وقلبت كده يا ولاد. اها نارو التوابل كمان حطيتها يا ولاد. لقيت الملح ماسخ، طبعا البطاطس بيحب الملح. اه سكة والله. ادي انجز اهو الصينية التانية هاتي عشان انا صورتهم. وده بطاطس بالأجنحة والكبدة والحاجات دي، وده برضو فراخ، والرز احنا غرفنا الرز. ما يجراش حاجة، احنا غرفنا الرز. وده الملوخية، هات الملوخية. هات الملوخية يا ولاد، جميلة جميلة جميلة. هنغرف ونغرف.